بعد خسارة منتخبنا اليمني الأولمبي أمام منتخب الإمارات في الجولة الثانية من بطولة كأس الخليج بالنتيجة 3-1 في الأمس، الجماهير اليمنية غاضبة، دخلوا عندي في التعليقات بصراحة هذا اللي بينتقد المدرب وهذا اللي بينتقد المدافعين وهذا اللي بينتقد الحارس. بصراحة عندهم حق الجماهير اليمنية، خائفة أن يتكرر سيناريو منتخبنا الأول عندما خرجنا أمام منتخب جزر القمر واستقبلنا هدفين في دقيقتين ولعبنا ركلات ترجيح وخسرنا، وكان خروج منتخبنا الأول كله بسبب غلطات دفاعية. نتمنى ألا يتكرر السيناريو، ونتمنى من المدرب قيس محمد صالح التعديل في التشكيلة. الجماهير اليمنية تطالب أن يحرس للمنتخب الحارس الكبير أو الصغير صاحب الإمكانية الكبيرة وضاح أنور. إن شاء الله بإذن الله يعدل التشكيلة، وإن شاء الله بإذن الله يكون الفوز حليف منتخبنا اليمني ونخطف النقاط الثلاث ونتأهل إلى الدور الثاني. بالتوفيق لمنتخبنا وتحياتي لكم جميعا، وانشروا المقطع وتابعوا معلقكم اليمني أيمن عبد الله. إعادة نشر، شكرا جزيلا.